عسلامة، شنو أحوالكم؟ اليوم جيتكم في فيديو جديد باش نحكيو على لو ترافاي ا ديستانس والا التيرم اللي ولينا نسمعو فيه ديما لو تيلي ترافاي. Let's get started. قبل ما نبداو الفيديو جست نحب نقول لكم ان شاء الله عيدكم مبروك، ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. الفيديو هذه نورمالمون كي نجمت ان شاء الله تهبط نهار الاربعاء والعيد مازلت ما نعرفش اربعاء يا خميس. خليت دي نوت على البيسي دونك على ذيك دي فوا باش تشوفوني ننظر اللوطه. دونك بالنسبه لي انا عندي عام اكثر من عام بشويه نخدم اون تيلي ترافاي 100% بريسك فريلانس، معناها ما مشيتش جمله سور سيت. وديرنييرمون عملت اون فورماسيون على لو ترافاي ا ديستانس، دونك حبيت نشارككم المعلومات هذوما وزيد نعطيكم كيلكو استوس تيبس استعملتهم انا كيما قلت لكم عندي عام وانا نجرب، دونك مريت بالمراحل الكل باش تكونوا اكثر بتاتر برودكتيف. وبالطبيعه الفيديو هذه راهي مش للناس اللي تخدم بركه، حتى اذا كانك تقرا ترجم معناها تستعمل لي زاستوس هذوما. اول حاجه نحب نحكي لكم على لي انكونفينيون لي زافونتاج نتاع لو تيلي ترافاي والا ترافاي ا ديستانس. دونك اول حاجه بالطبيعه كوم انكونفينيون اللي هي ظاهره على الاخر انك tu perds le lien social، معناها ما عادش عندك هكا الكونتاكت مع لي كوليغ نتاعك، ما عادش فما لو كونتاكت هيومان كله يتنحى وكل. والحاجه هذه بالطبيعه عندها امباكت كبير على لونتربريز، على خاطر باش تولي الكومونيكاسيون كلها باغ ايكري. وجوستومون نتعداو للبوان الثاني بيسك الكومونيكاسيون كلها باش تولي سوا باغ ميل سوا باغ تليفون، دونك فما ان ريسك دو موفيز انتربريتاسيون، على خاطر مش كيما انت قدام العبد تحكي انت وياه، فما بادي لانجويج في الحكايه وكل، مش كيما باش تبعث له ميل يبدا جينيرالمون فورميل معناها ياسر برو وكل. دونك فوالا. ثالث انكونفينيون اللي هو انا اكثر حاجه حسيتها اللي هو سكون ابل بلورينغ، معناها الفي بروفيسيونيل نتاعك تفسخ في بريفي نتاعك، تولي ما عادش تجير بالكدا الوقت نتاعك، الخدمه تولي تاخذ لو دوسو على الفي بريفي نتاعك وتولي تقوم اكثر الوقت وانت تخدم. دونك بالنسبه ليزافونتاج اول افونتاج انك تربح الوقت هذاك نتاع التخرج اللي باش تمشي بيه الخدمه. بالطبيعه جينيرالمون العباد تربحوا في النوم، ميساش تربح شويه نوم، مي زاده ايفو ميو تكون قبل بشويه باش تحضر روحك نفسانيا انك زاده باش تحط روحك في كونتكست نتاع خدمه. ثاني حاجه اللي هي زاده تحفونا على الاخر للتيلي ترافاي انه الوقت نتاعك باش يكون فليكسيبل، انت تتحكم في الوقت نتاعك، تنجم تعمل حاجات اكوتي فوالا. مي مفيد انك بالطبيعه تكون برودكتيف في النهار. زاده قبيله حكيت لكم على ليفاسمون جوستومون تاع الفي بريفي قدام الفي بروفيسيونيل، مي فما العكس، راهو زاده تنجم تكون معناها الفي بريفي نتاعك تاخذ اكثر لو دوسو بيسكو في الدار فما برشا شكون يعملوا لي تاش ميناجير نتاعهم يوليو يتلهيو بصغارهم وكل. دونك فوالا، دونك يفو ميو الواحد يعرف كيفاش يلقى توازن بالكدا باش ينجم يكون برودكتيف في الخدمه ويزيد يكون زاده برودكتيف في الفي بريفي نتاعو ويكون مرتاح. بالنسبه لي كونساي توا اول كونساي نعطيه لكم انكم تكونوا بيان انستالي. شنو معناه كي نقول بيان انستالي؟ نقصد معناه تحاول تكون عندك بيرو، ما تقعدش تخدم في الفرش. نعرف اللي مش الناس كل عندها البوسيبيليتي دي، سورتو في فرنسا انه الديار ياسر صغار ومش الناس كل عندها فريمون بيت ديديي للخدمه. جينيرالمون تلقاهم الناس كل في الصاله، واذا كان ايماجيني نتوما ان كوبل باغ اكزومبل وزوز يخدموا تلقاهم زوز في الصاله والصاله تلقاها في وسط الكوجينه حاسيلو تخلويده. دونك مي اذا كان فما لا بوسيبيليتي باش انك تو اميناج ان بيرو صغرون ان كوان صغرون معناها جوست باش انت تحط روحك في كونتكست نتاع خدمه تلو، على خاطر فريمون سي تري امبورطون باش مخك يحس روحه سي راك في خدمه، تنحي لي مويان دو ديستراكسيون الكل وتركز على خدمه. ثاني كونساي نجم نعطيه لكم انكم فو غاردي لي ميم زابيتود. شنو معناها تقعد ديما تقوم بكري، صحيح ميساجش تربح شويه نوم مش مشكل، مي زاده تقعد تقوم بكري تلبس حوايجك، مش لازم تلبس حوايج زاده كانك ماشي للخدمه بالرسمي، سورتو العبيد اللي عندهم كود معناها فيستيمونتير وكل. دونك انا بالحقيقه في الخدمه في خدمتي دي كونتراكتي نمشي وكل، مي كوميم حاول البس حاجه كونفورتابل تحس روحك فيها كونفورتابل، مي تخرجك من البيجاما نتاعك وتخرجك من الكونتكست نتاع النوم والدار والبركه في الدار. مي بيان سور اذا كان في لونتربريز نتاعكم يلزمكم عندكم ان كود معناها بيان بريسي وعندكم دي ريونيون فيديو بوتيتر لهنا وقتها لازمكم تلبسوا بالكدا. زيدا فما ان كونسيبت ولا دو بلوز اون بلوس اللي يعملوا فيه، والحقيقه من الاول حسيته بيزار على الاخر وتوا وليت نحسه فريمون مش معناها فكره باهيه على الاخر، هما لي سيبر كافي والا لي كافي فيرتوال.
دونك لوبجيكتيف انك تعملوا اون ريونيون وتشربوا فيها قهوتكم مع بعضكم كاينكم في خدمه. معناها الفازه هذه علاش بيا على خاطر جوستومون باش نحيا كالباريير نتاع انك باش تولي جوست اللين نتاعك مع لي كوليغ نتاعك جوست كالايميل هذيا اللي تكسر هذه الحكايه هذه وتولي بيتيتر تحكيو في دي سوجي اخرين خارج الخدمه والا في الخدمه بو امبورط المفيد تحكيو في نفس الكونتكست زيدا باش فو غاردي لي ميم زابيتود انك تحاول تعمل دي ريتوال نتاع الصباح. معناها مثلا نعرفش نقول باش نفطر فطور الصباح نلبس حوايجي نحط روحي قدام البيسي. انا باغ اكزومبل الريتوال نتاعي اني قبل 10 مينوت من الخدمه نعمل اون تو دو ليست نتاع لي تاش اللي عندي الكل في النهار هذاك. سان بيرمي زيد باش نعرف شنو هما لي شارج نتاع الخدمه اللي عندي شنو هما لي بريوريتي نتاعي وهكيك نحط روحي فريمون في مود نتاع خدمه ونبدا ديجا كونسونطري وفوكاليزي على الحاجات اللي لازمني نعملهم. نعرفش باغ اكزومبل فما عباد اول حاجه يشوفوها مثلا يشوفوا لي زيميل نتاع الليله اللي قبلها كيف هذيك سا بيرمي كيني تحسوها كاينين الزفاره نتاع انك سي بديت توا الخدمه. فوالا دونك اسيي باش تعمل ان ريتوال كيما هكايا جوست باش مخك يكابتي انه راهو سي توا كونتكست نتاع خدمه توا لازمني نركز 100% في التاش نتاعي. فوالا رابع كونساي هو الديسيبلين. كي نقول الديسيبلين معناها يلزم تكون حاضر في البلاج دوغير اللي انت فيكسيتها مع الماناجر نتاعك تبدا التسعة فريمون تبدا التسعة. خامس كونساي واللي هو نحب نركز عليه على الاخر انك لازم تعرف وقتاش تو ديكونيكت من الخدمه. كيما عندك ان ريتوال باش تبدا به الخدمه لازم يكون عندك ان ريتوال باش تسكر به الخدمه وتسكرها. كي نقول تسكرها معناها ديكونيكتي جمله واحده. نعرف اللي في تونس لي زومبلويور جينيرالمون ماذا بيهم انهم لومبلويي يقعد يخدم صباح وليل وقايله وعلى فرج جنب وويكاند وفي العياد وفي كل شيء يقعد يخدم. مي احنا جوستومون عملوا لنا الفورماسيون هذه على خاطر عملوا اون ايتود وشافوا انه العبد كي يخدم اكثر من طاقته الحاجه اللي باش تشدوا بعد ساعه تشدوا 3 سوايع. دونك انت غير صحيح قاعد تكومول لي زور دو ترافاي مي ما فماش الروندمون يتيح. راهو حتى كي تعمل 100 ساعه باش تقعد ديما طايح في الروندمون. دونك احسن حاجه انك ترتاح باش بدنك زيد من بعد يكون برودكتيف وترجع ان ايتا ديسبري باهي مش تعب ومتيقر وفادد وقلق وكذا. اهم حاجه انكم تعملوا لي بوز مهمين على الاخر باش انت زاده تنجم ترتاح تنجم تعمل حاجه اخرى باش تكسر الريتم نتاع الخدمه ما تقعدش على فرد الجنب. هذاك سي لو ميور موين باش تفد وتقلق وتولي تبكلي في لي تاش نتاعك. بالنسبه جوستومون لي بوز هذوما فما اون ميثود حكيو لنا عليها في الفورماسيون حسيتها انتريسونت على الاخر ميمسي انا في الكام تاعي ما نجمش نطبقها حرفيا مي باش نحكي لكم عليها. اسمها لا ميثود بومودورو. دونك بومودورو كان صدقني ربي بالايطاليان معناها طمطومه. ما نعرفش علاش سميوها طمطومه ما عملتش اون ريشيرش مي كان لقيت نحط لكم لهنا علاش سميوها بومودورو. دونك شنو هي لا ميثود هذه؟ لا ميثود بومودورو هو لو فيت انك تعمل دي سيسيون تاخذ اون تاش قول باش نركز فيها 100% مثلا بوندون 25 مينوت ما نعمل حتى شيء اخر كان هي ومن بعد تعمل بوز tu enchaînes avec une autre tâche كيف à 100% تركز فيها تقول باش نعمل كان هي وهكيك ومن بعد تعمل بوز اشاك فوا معناها تعمل اتشيفمنت تعمل اون بوز بعد ما تعمل التاش نتاعك تعمل اون بوز. فوالا tu enchaînes هكيك وفما برشا دي زابليكاسيون على جوستومون على الميثود هذه بومودورو. بالنسبه لي انا علاش ما مشيتش معايا الميثود هذه على خاطر ما عنديش كان الديفلوبمون عندي زاده اون بارتي سوبور. اللي نقول سوبور معناها كي يجي ان انسيدون يلزمني جو لو تريت اون بريوريتي على خاطر sur la prod الحكايه وكل. دونك ما نجمش نفوكسي على تاش مثلا في الديف نتاعي 100% على خاطر اذا كان جاني ان انسيدون نحي الدنيا كله ونمشي له. بون بالطبيعه راهو بومودورو معناها ما كومش اوبليجي باش تعمل 25 مينوت هما يقولوا 25 مينوت مثلا تقول ساعه باش نركز في الفازه هي نحاول نخدمها في ساعه باغ اكزومبل ولا ساعه ونص بو امبورط. المفيد بعد ما تركزوا فيها 100% تنحيوا لي مويان دو ديستراكسيون الكل من بعد تعملوا لا بوز نتاعكم. كيف زيد ننصحكم تخرجوا تتمشيوا وتحبوا تعملوا ميديتاسيون خذوا اون بوز ديجوني بالحق. قبل كانت تصير لي بون توا الحقيقه من جيت لفرنسا لي مي قبل كنت في تونس كانت تصير لي اني نبدا ناكل ونبدا نخدم او ميم طون. ردوا بكم تعملوا على الفازه هذه خذوا اون بوز ديج فريمون اون بوز ديج ارتاحوا ومن بعد ارجعوا مركزين كيما الريتوال نتاع البدايه. دونك لازمك ريتوال باش تسكر به النهار نتاعك. والحاجه الباهيه انه المخ نتاعنا ما يفرقش بين
السنتيمون تاع l'accomplissement تاع اون تاش مينور و اون تاش ماجور، عندك زياده اون ساتيسفاكسيون على الاخر كي تكمل اون تاش. دونك ننصحكم انكم قبل ما تكملوا الخدمه تعملوا اون تاش مينور جوست باش ترتحوا ضميركم وتقولوا سي بون. مثلا تنجم تحضر التو دو ليست نتاع غدوه ولا تبعث ميل اذا كان عندك ان ميل نتاع سانتيز ولا حاجه. جينيرالمون انا نعملها الفازه هذه باش هكيكا سي بون نقول اوكي اليوم سكرت الجورني نتاع الترافاي نتاعي وكهو. والحاجه المهمه اللي انا ما كنتش نعملها وملي عملت جوستومون الفورماسيون هذه وليت نعملها سكر البيسي. بيان سور فما دي اورجونس وكل هذوك ما نحكيش عليهم، مي فريمون اذا كاين حكايه اورجونت على الاخر مي سينون سكر البيسي نتاعك. فوالا ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، نتقابلوا في الفيديو الجايه. بالطبيعه اذا كان عجبتكم الفيديو اعملوا لي لايك وعملوا لي سبسكرايب هكا تزيدوا تشجعوني باش نعمل اكثر فيديوهات. بالطبيعه اذا كنتم ماكمش تتابعوا فيا على انستغرام وعلى الباج فيسبوك تنحطهم لكم لهنا، تابعوني هاني كل مره نحاول نبارطاج معكم حاجات دو كوتيديان. وانا توا نبقى لي كان نقول لكم تشاو.